اخوان السلام عليكم. اخوان بمحافظة ذي قار بمنطقة قلعة السكر قضاء الرفاعي، هاي 10,000 اللي نزلت مزورة، يقال انه نزلت من عندها بحدود 10 ملايين نزلت للسوق من عندها. طبعا جاي تلاحظون هسه قدامكم، جاي تلاحظون المزور ماكو فرق عن الحقيقي. زين يعني هنا اكو فروقات لاحظناها للثواب طبعا، وحتى اخواننا ما يصيرون فريسة للاخوان دول المزورين، هم نقول عليهم اخواننا ما ندري بعد. فهاي 10,000 المزورة هاي اللي جاي نأشر عليها، وهاي 10,000 الاصلية. الفرق الاول اللي شفناه هو اسم المحافظ. 10,000 اللي مزور هذا اسم المحافظ هنا فقط لفظ المحافظ. 10,000 الاصلي هنا المحافظ وكالة. هذا الفرق الاول. الفرق الثاني هنا هذه الملوية، هنا جاي تشوفون الهالة البيضة اللي عليها، هاي الداير ما دايرها، هاي 10,000 المزور. اما 10,000 الحقيقي او الرسمي خلينا نقول هنا جاي تشوفونها بدون هالة بيضاء. زين جاي تلاحظون اخوان هاي الفرق. هسه راح ندورها على الجهة الثانية. جاي تلاحظون نفس الشيء هنا، هم نفس الشيء. هاي المئذنة الملوية جاي تشوفون هاي الهالة البيضة، نفس الشيء هنا 10,000 المزور. 10,000 الحقيقي او الرسمي ماكو هالة بيضة. حرف السي هنا 10,000 الحقيقي جاي تلاحظون هذا الخط الابيض يغطي من هنا، فحرف السي هنا ابيض، بينما 10,000 اللي مزور جاي تشوفون هنا حرف السي هنا بلون اخضر بارز. هاي الفروقات اللي لاحظناها، ونسألكم الدعاء اخوان. الخط الابيض طبعا جاي تلاحظونه هنا 10,000 الحقيقية، هنا هذا واضح جدا. هنا لا مجرد طبع، جاي تشوفون على شكل خطوط، هاي جاي تلاحظون. فنرجو من عندكم اخوان ان لا تصيرون فريسة لضعاف النفوس، والسلام عليكم.